وحشاني قلبي زيت وشفنقراني عيد مبارك يهداني ناسي أهلي تزوراني عيد مبارك يهداني ناسي أهلي تزوراني كفرحة تلانيني اشتنغ ناسي تسالاني اشتنغ ناسي تسالاني عيدي فرحة زايدي نونا أهلي هلانوا فرحة زابدي وانت باموكيلانوا وانت باموكيلانوا وزيما بامونا وانا عيد مبارك وهدوا وزيما بامونا وانا عيد مبارك وهدوا كخيري وانتهي لنا نوا نغفوره هشام نوا نغفوره هشام عيدي فرحة زايدي نونا أهلي هلانوا فرحة زابدي وانت باموكيلانوا وانت باموكيلانوا كشرفونا سلامو كشرفونا سلامو عيدي فرحة زايدي نونا أهلي هلانوا فرحة زابدي وانت باموكيلانوا وانت باموكيلانوا. الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. الحمد لله بعد الحمد إن شاء الله تشيكو مونتي وفماجما إن شاء الله تساليله إيدي يا فكري كرك مسكتي ويترو جامع الكبير واجما نماتش مجير سبحانه وتعالى كوان روتي دركمنا كويسلا أبا جماعة ما شاء الله نشعور يا إسلام كوان روتو توميله إساليلا أبا وان روتي ناو دركمنا إسلا كجماعة نمحتين كلون روزازا مجير سبحانه وتعالى نشبقولي مجير نواكو غربيترو إن شاء الله إي تي في أسيتي نكوناني تي في براوي سويت نشتغل ليترا برنامج زيتو زواريسي كموتو وإيدي كل مو شعور ياكنا فرحة زي وإن شاء الله نكبر خطة كركتيفي إن شاء الله جماعنا وقت حبة نشتغل ليترا إن شاء الله جماعة. بركات عيد مبارك نختمر سلام يا إيدي ليرو مونتيفيتو إيديتو نيرو مدام فماجما أول شوالي موسي مجيتو كخيري تشيكو كركا مسكت الجامع الكبير وميني تسليله كخيري كفرها الصورة ما شاء الله نجماعة وينجي واقوابا ما شاء الله نوانرو كنتيراني وطي چنقوابا مكونو والسلام وإيدي صلى الله عليه وسلم. بسم الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. آمين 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 آمين. الحمد لله رب العالمين. وانفيت ومين وت محل واقو اندمي شرك عمر سيمبا نختمو سلام يا عيد الفطر نخدنا بها تقبل الله منا ومنكم صالح الاعمال يولمون في وماجما ميز موسي الحمد لله ميز شوال عيد الفطر الحمد لله سنكر كجماعه الحمد لله كمل شيزو 30 يروش فاني زعيديت والحمد لله مدير نستقبل إنك استوي تروشور في شمعة لكن مجيتو تبدلشيزة بسيزة سلام الحمد لله شهيد سيتجس الصورة تسجل ركع زيتون بذي تبيجري لقد بيتو الحمد لله مدينة تقبل أعمال زيتو زوت اسفني شوكر كميز ورمضاني زوت الحمد لله مديتو نشفاني من السعداء المقبولين وانتويتو ناني بونتي نقلنا بلا من العائدين. أمتي الإسلام والذمة كعامة نعمتي معناها وانتيتو وميني خاصة معناها نحفيندك وبسلام يا عيد يا عيد الفطر المبارك نحفيندك وبا سلامو ما شاء الله عيد بساني معناها وينو وكو معناها خوون بيدي ويرو عيد معناها وكوانشو معناها وكميشيزو معناها 30 na idio kwa watu mane watomeuka 29 inshallah mane nasi nikarika watu mane shtimishizo paka kuona mezi walillahi alhamdu wal minna wa maasha mujitu alhamdulillah na mujitu tuwafikilile kuwasi mane chinakhsala sara yashtanga pamoja nasi mane chihadidila chambila hansali alhamdulillah mujitu tuwafikilile kuwasi chinakulipa rakaa 2 zaidi kumatisha mujitu pamoja na khutbaye
na hiyo maana mahati urdo kama Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala na kurudira na kuwapa umati ya Islamu zima na umma ya wataamini kahasa na kuambia kullu amin wa antum bikhair. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. من العايدين والتوين وشنا غير زيتو شنا فيها زيتو سليلة مونتي زيتو تقبل سليلة الحمد لله وما سليلة يانا ناسليلو مجيتو فنز سهل سليلة إن شاء الله. ناي شريف وسيوك وخريبوي وكاكا قربوني تكو عليكم مناسبة مخوضا بلك لكن اللي تنميت إن شاء الله نمبنا هاي نقول كلمة بيل إن شاء الله. شريف تقبلنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شريف. يا سليلة كوافق يا سليلة لكن سليلة برابر إن شاء الله. أتيت نبينكم في بيت حاسي سليلة إن شاء الله تنا. إذا جاكو إن شاء الله ماذا ثلاثين فماجي كمثل كبير لكن يا لينكم باي أنغو بتواني يعني فنجلا يعني فنجلا كأنغو فنجلا لكن وافقني يو لكن إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك عيد ونكسن تاسو تشيمو كرك برنامج تشيتو عيدي نيسا تشيكو نشيخ ويتو شريف سعيد ماي إن شاء الله نعيش تنبختما سلام يا عيدي نفرح زاكي جم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. walaalay muslimiinta maartay sida u jeedno maartay maanta ay ciid noo ahayd shuxuurteennana aad iyo aad ay maanta u kacsan tahay reer Baraawe haddaanahay alxamdulillaah waa maartay kulley maqal badan magaalada waa laga maqlay rafaad ka bacdi salaadii ciid way noo hergashay salaadii hadda aan dukanay marka ciid wacan intii maartay dhalada naga daawanooso iyo intii noo dhowbo ciid wacan sida ilaahay maartay oo noo gaarsiyo sanadka dambe haddana sidaan si ka fiican inaan u ciidno inkastoo khilaaf oo ka dhacay ciid laba maalin lagu kala ciiday qaarkeennana shalay ay ciideen qaarkii kaleetana saakay ciiday marka waxaan maartay sidaas haddana salaan kale oo 114 xaggayga ka socoto muslimiinta walaalayga aan salaamaya marka waa idin salaamaya dhammaantiin wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. بسم الله الرحمن الرحيم. تاسو تشيمو كرك برنامج يترو يا عيد إن شاء الله نسجل كمان ولا يترو نديت كشبه مناي متاترو نمناسبة برنامج يترو نعيد ونكسن وإن شاء الله وأنتم تهنئة. تقبل الله منا ومنكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله وشكا خيرنا كعافية أنكو عيدني مرفما ما شاء الله شهر بشيزة كشهر فيها تكانغو فكايلا الحمد لله بمجير شكر قريلا الحمد لله سليلا كنظام ما شاء الله باليلو نكونيشا ما شاء الله إسلام وانتو ويلي ما شاء الله ويلو محلمو يشيكو ما شاء الله والتوير شرف فرحة الحمد لله ما شاء الله. جزاك الله خير. بركاته كل عام وأنتم بخير إن شاء الله والتوين وتوامين ملانيكو عيد المبارك عيد السعيد عيد البركة إن شاء الله. أتمنى لكم الخير والسعادة كل عام وأنتم بخير والتوين وتوامين ملانيكو شنخنتمينا سلام يا عيدي والتوين شنخنا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته والتوين إجماني وتواميني تشيكو كيتمين الحمد لله بالفرح والسرور والبهجة والنور الحمد لله وتشيكو كبيت السادة إن نومبا يا مشاريف ييتو خاصة ببيت السادة بلو نومبا وانتو حضورا تحبا زمن معنا والزمة الحمد لله هلا قالوا أوني سعيد أوني فلاني وتنسى إن شاء الله كل موت أبا نومبا مفتوح ما شاء الله عيد صورة فرحة نبى تقوانا سرور زوان ساونك فرح كوج ساونك إجا الحمد لله والتوينو محلانيكو كل موت مجرد أمانين ناس مجرد أمانين إن شاء الله كل عام وأنتم بخير. اللهم نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا الذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار. صلى الله عليه سيدنا محمد الحمد لله رب العالمين. كل جواب مرشد مستعدنا كلمتين كلا مرة يتخذ رختنا عينا تلي إن شاء الله. سنقابل مرة شريف أمر سنقا سين إيدي سنقابل إيدي بالإيدي. عليكم ورحمة الله وبركاته. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. السلام كمناسبة يا عيد الفطر يروج دركمين وتي أحبابه الحمد لله كبيت السادة نومبا يا وزير كل ما وقت سنة زمان زت الشرف محمد نور الحمد لله شكرا كل عيد ساسج برشيزو هو سلوبا
alhamdulillah tuwasilile tunapenda kwa kumeza salamu hii ya Eid watu wetu wa Binani wote tunakuambia kullu aam wa antum bikhair. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa munasaba Eid al-Fitr chikoyo numba ya Sharifu ya Sidu Barakai maana achqadribal ane imo chakuja maana faridi imo kaikoba maana mine patikani ila makas kumo isu pato ni harisa ubilowa basi kajisio si Eid rakamu ya pili lazima kuhudhura hapa. Shukura wote wenu kula amin wa antum bikhair. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل عام وأنتم بخير تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال وانتبيتو شكمينو كركا براوسويتي شنخنكم مزا سلام زايدي محلا نينيكو مغربي با مشرقي با محلا نينيكو شنخنكم مزا تقنام بلا كل عام وأنتم بخير تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Lelo shfungile somo zitu kafuraha kanidhamu mashallah isalila mashallah ndola ngala furaha ni zimoi lakini yana kwa moyo funze Idi kwa moyo funzile mashallah aidibi mashallah madama ni sawa tu mtafanya na mtafanya ni sawa tu mashallah alhamdulillah isa tena waka wasawa kuingia kakaribua na wote tutumroka kwa salamu zaidi inshallah. بسم الله الحمد لله رب العالمين. أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بدأ السلام ما شاء الله ليلة مونتي وفماجمة كركمو يميني ديو مونتي إيد الحمد لله رب العالمين. بدنا نستقبل سمويتو بدايته ساس في ذكر كميز ورمضاني أيد ليلة مونتي وفماجمة ديو كركمو يميني تلشلو عيدي فنبى نكون كون ديو عيد ليلة الحمد لله مجيت وافق ليلة اسم إسلام تقل بالزاوية نفني وافقة لأن خلاف صورة إسلام واختياره معنا ودنجمانو وشكمانو ديوخ بتونغوفون تون خلاف معنا نكنا معنا موتون تناميلو موي أو تنا إتو موي أو تنا مكون موي هو استنا مجيت ونتويت ونشفني وافقة بعد كل عام كواسي كدر كمانا كعيد كرمضان با إن شاء الله تعالى سنكون بديش أكون نقولك أبو بالله التوفيق. رجال لا منكلوناي هاي رجال الماندين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال وكل عام وأنتم بخير الحمد لله. ولا علي وساو حديلو سناون الدسيو تناو إن شاء الله ما شاء الله تنخفرها وكلنا وأنا بشنخفرها الحمد لله. أشيكو ميني ما شاء الله الحمد لله شيكو كل محلة شيكو مجرد شبافيش أنو إسلامنا وكل محلة واكو مجير ناو نوافيا إن شاء الله ناخذ ينجينا إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كل آمن وأنتم بخير تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. ما شاء الله الحمد لله شفون زلك خيري ما شاء الله مزمزم شفون زلك خيري ليس مجيت شفون لك خير الحمد لله مجيت دي تشوف خير ربنا سبحانه وتعالى ولذلك كمل الويت wengine wafunzilo wengine wanakadira kufunga nasi leo mujitu tuwafikiri kuasi na kufunga mwezi wa Ramadhani zimai alhamdulillah mshukuru mujitu tena mujitu natakabada somo zetu sala zetu za asisi lilo mujitu natakabada na mujitu nashikomeza makawata makane nane wash tahkuma shikomeni mujitu ndena yao mujeni subhanahu wa ta'ala inshallah jamani tena salamu wote wako dunia zimai ndimi nakhipo salamu jamani inshallah taqabbal Allah minna wa minkum. Wasalima wenzao wote hapa kana Abdul Qadir Muhammad Haji ya za wako Kenya ijaya bildei adwanio kujaza kulaza wote wako Kenya na wasalima hapa na waja sababu wankuniomi katika YouTube ya kama Barawa Sweet naona kwa kumeza salamu hapa ka salamu zaidi lazio katika YouTube yetu Barawa Sweet ama channel yetu ya Barawa Sweet wote heshima na daraja na khimpo salamu na hasatan menza Mubidi Muhammad Mubidi menza kula ndani na aina kumeza salamu Sheikh Shibli wote kwa kumeza salamu mtu bawaamini mnato traku isma wenza waamini kwa hiyo wote kwa kumeza salamu ya Eid ila zuka kaka inshallah. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama haba chegesheni albanidhamu ikuzizoni mujitu ni furaha za Islamu ikuzizoni mujitu ni furaha